السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اخواتي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. قبل اي حاجة كلنا ندخل نصلي على حبيب محمد عليه افضل الصلاة والسلام. عليك يا حبيبي يا رسول الله. ونعمل اشتراك في القناة، هذا فضلا وليس امرا. وكل من يضغط على زرار الجرس يلمس الكعبة بايده باذن الله تعالى. ونعمل لايك ونعمل كومنت. دي قناتي، قناة أحلى الأبراج، مع أمنية بقدم فيها علم الفلك والتاروت وقراءة الفنجال وقراءة الكف وتفسير الأحلام. النهاردة توقعات جديدة من نوعها، توقعات حصرية، توقعات مهمة لأول مرة، توقعاتي بنسبة 100%. النهاردة توقعاتي لكل اخواتي مواليد برج الأسد. النهاردة توقعاتي لأنثى الأسد. توقعاتي ومفاجآتي كتير جدا، عشان كده لازم تتابع الفيديو النهاردة للآخر، عشان في نهاية الفيديو في كلام مهم جدا جدا لازم تعملوا بيه. توقعاتي لأنثى الأسد من الناحية العملية، من الناحية الصحية، من الناحية العاطفية، من الناحية الدراسية. مواليد برج الأسد، انت من الناحية أو الاتجاه الدراسي ربنا سبحانه وتعالى موفقك جدا جدا جدا. بداية عام جديد، بداية السعادة. عايزة أقولك خلاص يا برج الأسد، عرفت تحقق أهدافك وطموحك، عرفت المصير اللي انت لازم تمشي فيه. لازم تكون ماشي في الطريق الصح من الاتجاه الدراسي. وصلت الفترة اللي فاتت في السنين اللي فاتت اللي فشل في الدراسة، لعدم تحقيق حلمك وأهدافك وتحقيق حلم الأهالي. النهاردة رسالتي ليك ان انت هتبقى موفق جدا جدا من الناحية الدراسية بإذن الله، وهتحقق طموحك ان شاء الله. القادم افضل ان شاء الله بإذن الله تعالى. رسالتك النهاردة رسالة السماء، رسالتك النهاردة من الله سبحانه وتعالى. رسالتك النهاردة رسالة او قراءة خاصة مهمة جدا جدا. كمان النهاردة او قراءتك مهمة جدا جدا لأنثى الأسد. كمان النهاردة توقعاتي من الناحية العملية لمواليد برج الأسد. برج الأسد انت عمليا مهم النهاردة، يومك جميل جدا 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 جدا. النهاردة كنت بتعاني من مشاكل في العمل، كنت بتعاني من مشاكل مع الزملاء، كان ما بينك وما بين الزملاء في العمل مشاكل كتير جدا وخلافات وصلك لسيبان العمل والكلام الكتير في العمل عليكي بدون اي وجه حق. وانك انت شخصية مميزة جدا جدا، شخصية وقورة جدا، شخصية غير الاشخاص اللي في العمل، شخصية بتحب عملك جدا وبتعمليه بجدية جدا جدا. عشان كده تلاقي الزملاء في العمل عندهم الغيرة والحقد من اتجاه أنثى الأسد. كمان النهاردة هتكلم عن الاتجاه الصحي لمواليد برج الأسد. أنثى الأسد انت هتعاني من مشاكل نفسية عميقة جدا جدا. هتضغطي الفترة اللي جاية، وبالذات النصف الثاني من شهر أكتوبر، على نفسك كتير. هتضغطي من الناحية العملية، هتضغطي من الناحية الدراسية، هتضغطي على نفسك من الاتجاه العاطفي. كمان النهاردة إن شاء الله بإذن الله من الناحية العاطفية لأنثى الأسد، بالنسبة للمتزوجين عايزة أقولك إن انت هيبقى في خلافات كتيرة جدا ما بينك وما بين الزوج. أنثى الأسد انت اللي بتعملي المشاكل ديت. أنا عايزاكي ما تاخديش كل حاجة بعصبية، ما تاخديش كل حاجة بتسرع. أي موقف أو أي قرار أو أي اتجاه عايزة تمشي فيه، أو أي حاجة انت عايزة تعمليها، لازم تعمليها بحسم جدا جدا. لازم كل حاجة لازم تعمليها بهدوء، لازم تعمليها بتقنية، لازم تعمليها بطاقة إيجابية. عشان الحاجة لما بتعمليها وانت هادية غير وانت بتعمليها وانت متسرعة. هتتسرعي هتخطئي كتير، بس لو ما تعملي الحاجة بهدوء وبتقني هتلاقي الحاجة تتعامل والحل للموقف أو الحل ليكي ما بينك انت والزوج يا أنثى
الأسد إن شاء الله يبقى ما بينكم علاقة كويسة، بس انتي تهدي الفترة اللي جاية. كمان النهاردة هتكلم عن السناجل لكل سنجلة من مواليد برج الأسد. السناجل النهاردة عندهم مشاكل وخلافات في الارتباط. النهاردة انتوا كنتوا الفترة اللي فاتت اتفاقات كتيرة جدا للزواج في شهر اكتوبر او الخطوبة في شهر اكتوبر. النهاردة انا جاية اقول لكم رسالة: اهدوا شوية، اعملوا يا جماعة الحاجة بالراحة، مش عايزين استعجال في الخطوبة ونتسرع ونخطأ وحياتنا تبقى مدمرة. انتوا يا جماعة ما بتبنوش حياة يوم واحد، انتوا بتعملوا بتبنوا حياة سنين، حياة مستقبل كبير جدا جدا. ما نحاولش ان احنا ندمر مستقبلنا، ما نحاولش ان احنا ننهي العلاقة اللي ما بيننا احنا الاتنين بالفشل الزواج او بفشل الارتباط. ان شاء الله بإذن الله تعالى القادم افضل ان شاء الله لكل انثى الاسد بالنسبة للسناجل. كمان النهاردة هتكلم عن كراش في مواليد برج الأسد. بالنسبة للأنثى في كراش في حياتك هيبقى موجود حاليا. الكراش دوت عايزة أقولك لازم تنهي علاقتك بيه علاقة نهائيا. الشخص دوت أو الكراش اللي في حياتك دوت شخص مؤذي جدا، شخص مش كويس، شخص لو كملت حياتك معاه هيكون حياتك يائسة، حياتك هتبقى مدمرة، حياتك هتبقى مش هتكمل، هتبقى في يأس وفي مشاكل كتيرة جدا. انهي علاقتك بالكراش اللي في حياتك حاليا، وهتبدأي ان شاء الله الفترة اللي جاية معاكي هيبقى في شخص مميز جدا قريب من العائلة، هيبقى في ارتباط ما بينك وما بينه. كمان النهاردة هتكلم عن الأرامل لكل أرمل ولكل أرملة. إن شاء الله بإذن الله تعالى 2021 وشهر أكتوبر والنصف الثاني من شهر أكتوبر في توقعات ليكم جميلة جدا جدا جدا. عايزة أقول لكم هيبقى في زواج، هيبقى في حب، هيبقى في علاقات جميلة جدا بالنسبة للمطلقات والأرامل من مواليد أنثى الأسد. إن شاء الله النهاردة قراءتي أو توقعاتي مهمة جدا جدا جدا. كلامي النهاردة لأول مرة على المكشوف. النهاردة لو حب، لو زواج، لو طلاق، لو انفصال، لو موت أو حياة أو سفر أو رجوع، النهاردة كلامي مباشر جدا جدا بالحروف وبالأسماء وباسم الحبيب. هقول لكم كل حاجة، بس عايزة النهاردة يبقى عندك طاقة إيجابية جدا جدا في يومك. في النصف الثاني من شهر أكتوبر لازم كلنا نكون رواحين في كل حاجة احنا بنعملها كعمليا أو صحيا أو عاطفيا أو دراسيا. كمان النهاردة هتكلم عن خمس أبراج في توافق ما بينها وما بين برج الأسد الأنثى الأسد. أول حاجة برج العقرب، تاني حاجة برج الأسد، تالت برج الجوزاء، رابع برج العقرب، خامس برج الثور. دول الخمس أبراج اللي في توافق ما بينها وما بين أنثى الأسد. كمان النهاردة هقول 5 حروف. أنثى الأسد ده اسم الحبيب والحبيبة، اسم الحبيب اللي أنا هقوله دلوقتي. أنثى الأسد أول حرف من اسم حبيبك حرف الألف، تاني حرف الميم، تالت حرف السين، رابع حرف الشين، خامس حرف الكاف. دول أسماء وحرف الميم دول أسماء الإنسان أو الشخص أو الكراش اللي في مواليد أنثى الأسد. يا رب تكون النهاردة عرفتوا مين الكراش أو مين الحبيب من مواليد برج لمواليد أنثى الأسد، وده اسم الحبيب ليكي. كمان النهاردة هقول 3 مفاجآت هيغيروا مجرى حياتكم. النهاردة مفاجآتي حصرية جدا جدا جدا. أول مفاجأة النهاردة وهو زواج لكل مواليد برج الأسد لنهاية العام، لنهاية 2021 بإذن الله تعالى. ورسالتك النهاردة رسالة السماء لكل حبايبي واخواتي مواليد برج الأسد: الزواج عن قريب نهاية 2021. تاني مفاجآتي النهاردة لكل حبايبي واخواتي مواليد برج الأسد، وهي عتبة جديدة، عتبة المستقبل، عتبة الحياة. النهاردة ثمرة الأشجار تديك مفاجآت كتيرة جدا يا مواليد برج الأسد.
العتبة هتغير مجرى حياتكم، بيت جديد أو شقة جديدة، هو ده المستقبل ليك، هو ده المفاجآت الجميلة من الله سبحانه وتعالى لكل حبايبي واخواتي مواليد برج الأسد. تالت مفاجآتي النهاردة وهو سفر لكل حبايبي واخواتي مواليد برج الأسد اللي كانوا بيعانوا من مشاكل في العمل أو مشاكل للسفر للخارج للعمل. النهاردة السفر على الأبواب بدون أي مشاكل وخلافات بإذن الله تعالى. نهاية العام، نهاية المفاجآت. كمان النهاردة هتكلم عن السيدة الحرباية. السيدة الحرباية الموجودة في حياة أنثى الأسد، بالخصوص جدا جدا أنثى الأسد. السيدة الحرباية النهاردة عايزة يبقى في مشاكل كتيرة جدا لمواليد أنثى الأسد بالنسبة للسناجل. مش عايزة برج الأسد أو أنثى الأسد تكمل الزواج مع الحبيب. مش عايزة أنثى الأسد تكمل مع الزوج. بكل الأرامل مش عايزة تكمل الزواج ليكم، والمطلقات مش عايزة الزواج يبقى يكمل على خير، عايزة يبقى في انفصالات، مش عايزة البهجة تظهر أو الفرحة تيجي لمواليد برج الأسد. عايزة حياتكم تبقى مدمرة جدا جدا جدا، عايزة حياتكم في مشاكل وخراب، عايزة يبقى في تعب شديد جدا لأنثى الأسد. الفترة اللي فاتت كنت بتعاني من صداع، كنت بتعاني من تعب جسدي كتير جدا، سببه حسد السيدة، حسد من السيدة الحرباية. السيدة الحرباية النهاردة أول حرف بيبدأ من اسمها حرف الحاء، تاني حرف السين، تالت حرف الميم، رابع حرف الألف. دي الأسماء الخاصة جدا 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 بالسيدة الحرباية اللي أزيا أنثى الأسد. كمان النهاردة عايزة أقولك يا أنثى الأسد هيبقى في حب جديد في حياتك من الأقارب. الحب دوت شخص قريب جدا من العائلة، هيبقى في حب متبادل ما بينك وما بينه. الفترة اللي جاية أنثى الأسد في مال كتير جدا هيدخل بيتك أو هيدخل بيتكو إن شاء الله يا أنثى الأسد. المال دوت هيكون ورث. كان في قضايا ومحاكم كتير جدا على المال دوت، ان شاء الله بإذن الله لعل يكون الدعوة او الرسالة اللي جاية لكم النهاردة او المكالمة الهاتفية اللي هتجيلكم النهاردة بالمال ده يكون بشرة خير ليكم. كمان النهاردة هتكلم عن موت لشخص قريب جدا كان بيعاني من مشاكل صحية، مشاكل نفسوية، مشاكل جسدية. الشخص دوت عانى من مرض شديد جدا جدا، كان ما بين الموت والحياة، بس ربنا سبحانه وتعالى اختار ليه الموت. والموت يا جماعة هيدور علينا كلنا، يبقى نحمد ربنا سبحانه وتعالى على أي حاجة أو أي رسالة ممكن تحصل لنا. كمان النهاردة في كلام كتير جدا. النهاردة النهاية صدمة جدا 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 ليكي يا أنثى الأسد. عانيتي من مشاكل بخصوص الحرباية أو السيدة، هتوصل النهاية إلى الطلاق أو الانفصال، بس باتجاه واحد بس. لو انتي طلعتي السيدة الحرباية من حياتك اللي يبدأ اسمها من الحروف الخاصة جدا جدا اللي أنا قلتلك عليها، إن شاء الله هتبقى النهاية مفرحة مش نهاية صادمة بإذن الله تعالى. توقعاتك يا برج الأسد أو يا أنثى الأسد بالخصوص جدا قراءة عامة جدا جدا، بس أنا متأكدة بنسبة 1,000,000% إن كل كلامي متطابق على أنثى الأسد. النهاردة والنصف الثاني من شهر أكتوبر كله مفاجآت وصدمات، وفيه تحذيرات بسيطة جدا جدا لأنثى الأسد. حبايبي واخواتي متابعين قناة أحلى الأبراج مع أمنية، نهايتي خلاص انتهت، واتمنى ان انت تكون تابعت الفيديو للآخر عشان تشوف توقعاتك اليومية الخاصة جدا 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 من الله سبحانه وتعالى. في نهاية الفيديو ما تنسونيش يا حبايبي في الدعم المتواصل ان انتوا تشتركوا
في القناة لو انت مش مشترك او انتي مش مشتركة في القناة، وتعملوا لي لايكات كتيرة جدا على الفيديو دوت عشان الفيديو دوت مهم جدا جدا جدا، وكومنتات كتيرة جدا لو انتوا عايزين تسألوني اي سؤال يا أنثى الأسد، والشير على الفيديو او المشاركة عشان يوصل لفئة كبيرة كتير قوي. اتمنى لكم يوم سعيد مبشر بالخير، والسلام عليكم ورحمة